اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي، قناتكم في الجنة أم هادي. اليوم البنات عندنا غراتان بالقرنبيط بصلصة الطماطم والبشاميل والجبن. هنا البنات تفضلوا معايا نشوفوا طريقة التحضير. هنا البنات عندنا بطبيعة الحال قرنبيط نتاعنا ولا شيفلور ولا الزهرة ولا كل واحد كيفاش يسميها. هنا ها هي نقيتها مليح وغسلتها. هنا البنات حطيتها طيب في ماء ودرت لها شوية تاع قارص ليمون. هنا البنات درت بصلة وحيدة. هنا نزيدها كمية شوية تاع ثوم، درت واحد ثلاثة فصوص ثوم. هنا البنات درت لها الطماطم. هنا زدتها نص مغرف فلفل اسود، فلفل كحل. هنا درت نص مغرف زعفران. درت نص مغرف ملح. وهنا نخلط مليح. هنا درت نص مغرف فلفل احمر، ودرت نص مغرف طماطم مصبرة. هنا البنات درت مغرف زيت زيتون. هنا درت شوية تاع دبشة ولا معدنوس. هنا البنات بطبيعة نكون خليتها تغلي شوية ومن بعد هزيتها. هنايا درت البيشاميل تاعي وحطيته. هنا البنات بعد اللي طاب الشيفلور تاعي اسمه القرنبيط نتاعي، بعد اللي طاب حطيته كيما هكا. دهنت الصينية تاعي بشوية زبدة ومن بعدها حطيته، ومن بعد درتو كيما هكا، ندير فوقو الصلصه، صلصه الطماطم. صدقوني راهو روعة، يعني حاجة تشهي هايلة بصراحة، طعمها جد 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 روعة. هنا البنات لازم نغطيها كامل، لازم نغطي الشفلور تاعي كامل القرنبيط. هنا نزيد نحط البيشاميل تاعي. هنا البنات ندير لها الجبن. هنايا حاجة روعة بصراحة، يعني كديروها ماشي رايحين تندموا عليها ورايحين يحبوها معكم جميع. هنا نكون دخلتها للفرن طابت على 180 درجة حرارة. هنايا ها هي كيفاش طابت معايا. صدقوني طعمها ولا اروع. هنا البنات نتمنى ديروا لي مشاركة للقناة، ونتمنى منكم تدعموني، ونقول لكم شهية طيبة وشهيتكم في الجنة، ونقول لكم سلام.